Merci à Abdelaziz à l'invitation, merci l'équipe الكل, merci Selim pour l'anecdote. عندي عامين انا وسليم كل مره نقولوا الجمعه الجايه الجمعه اللي بعد, malheureusement c'était pas possible. Je suis très content اللي je suis parmi vous ce soir pour faire ce petit témoignage. Je suis très honoré وفرحان ياسر اني انا معاكم الليله. بون عبد العزيز كوتشيني شويه على شنو باش نحكي لكم, دونك باش نبدا شويه من الكومونسمون. دونك انا الياس الجريبي, مولود عام 82 في الشابه ولايه المهديه. دونك انا اصلي من الشابه ولايه المهديه, لكن انا بحكم الوالد كان مهندس في شركه فوسفات قفصه تربيت وعشت صغري في الحوض المنجمي في قفصه, وبيان سبيسيفيكمون في المتلوي وبعد قصر قفصه وبعد قفصه, ودونك كبرت غاديك. وذاك علاش هذه حاجه معناتها كي ما فريمون فورجي وكي ما ماركي افي. انا نتفكر معناتها حكيت لعبد العزيز, كنا كي نروحوا من قفصه للشاب في العطل نتعداو على المكناسي وعلى المزونه وعلى سيدي بوزيد. وكي كنت صغير كنت نبدا نتفرج في البلدان هذوما ونقول العباد هذوما معناتها كيفاش عايشين وكيفاش مع هذا في التسعينات. وش بونس كو اليوم معناتها مع اللي صار ومع الثوره وكل شيء اون سو رون كونت كو اليوم فما بلايص في تونس فيها معناتها ديفيكولتي كبار, وبلدان اللي هما فريمون معناتها لاجينغ بيهايند دون كيلكو سورت. وهذايا سما فريمون معناتها خلى اثر كبير فيا, كسوا الحوض المنجمي اللي هي معناتها بلاصه مهمه للبلاد ياسر, مي بلاصه صعيبه ياسر وصعيبه الحياه فيها, كسوا بلايص كيما المكناسي وكيما المزونه وكيما سيدي بوزيد. بعد حولنا جوستومون لصفاقس, واونيتمون حولنا نوتامون على خاطر معناتها c'était très difficile معناتها قفصه. بابا entre autres معناتها il a eu une maladie asthme liée للبوليسيون نتاع الفوسفات. pour information معناتها العباد اللي في قفصه وفي المتلوي في الصيف كي ناخذوا كعبه جلاس ناكلوها يا اما في الحانوت يا اما في الدار, على خاطر كان تحلها في الثنيه تولي كحله بالغبره نتاع الفوسفات. دونك جوست بور انفورماسيون. وانا معناتها اصدقائي في قفصه نعرفهم بان تري تري سامبل اللي هو السنون. vu la qualité de l'eau اللي نشربوها غاديك واللي هما يشربوها سورتو معناتها il y a des effets على العبد راهو في بدنه. en tout cas حولنا لصفاقس, donc la ville du travail et la ville de l'éducation. ودونك قريت انا دونك ولد ليسي بيلوت صفاقس. donc je suis vraiment un pur produit de l'école publique ou du système ou de l'ascenseur social tunisien. donc في صفاقس c'était une très bonne expérience. وبعد الباك طلعت لفرنسا بورس من الدولة التونسية. وبور لانيكدوت انا كي خديت البورس من الدولة التونسية باش نطلع نقرا بريبا وايكول دانجينيور, نتفكر روحي صححت على ورقة تعهد اني نرجع لتونس على الاقل 10 سنين كو سوا في السيكتور بوبليك والسيكتور بريفي. وش بونس لي بورسي الكل صحوا عليها الورقة هذه, مي انا نتفكر سي ان تروك كي ما ماركي وكي صححتها بالنسبه لي سي اون اوبليغاسيون, ماهيش جوست ورقه نصححها في البلديه وكهو. دونك هذيك قعدت في مخي وهي اللي خلاتني اليوم معناتها ديما من اول لحظه ملي طلعت لفرنسا عارف روحي ان جور او لوتر باش نرجع. دونك عملت بريبا في باريس جانسون دو ساي, وبعد جي انتغري ليكول بوليتكنيك, وعملت بعد ليكول دي مين دو باريس. ودايوغ كي كنت في الليكس دونك في فرنسا اول ستاج عملته. Bon, un stage au Japon, c'était un stage ouvrier. Ça, c'était vraiment, surtout à la khad, j'étais très impressionné par le Japon et l'expérience japonaise. Et d'ailleurs, c'était très, très, très intéressant. عشت مع des Japonais, وخدمت مع des Japonais, وفهمت surtout اللي هما ما خير منا في حتى شيء. Finalement, les Japonais, s'il y a une différence entre les Japonais et les Touenses, c'est le travail en équipe. أنا je pense اللي عندنا نفس الذكاء, نفس les prédispositions, نفس كل شيء, وما همش خير منا في حتى شيء. لكن يمكن ديفيرونس كبيره خاطر يوصلوا هما وين وصلوا فيه اليوم هي لو ترافاي اون ايكيب. بعد اول ستاج غيال وستاج دون الاندستري عملته في الجزائر. دايور معناتها العباد كي اخترت الستاج نتاع الجزائر نتفكر في الصيف روحت للدار في الشابه, خوالي كل وعمامي كل يكلموا فيا بالواحد والواحد, كل شبيك يا اخي لاباس سافا, اصحابك يمشيو يعملوا ستاج في امريكا في الانجلتير, انت توا فرنسا قلنا في بالنا معناتها بعت ما لاباس تمشيش ناوي باش ترجع لتونس زاده, رد بالك ها فريمون سيتي نتفكرها معناتها il y avait je pense une seule personne اللي شجعني كمان, وبيان سور ان توكا دو فاسون سيتي ما ديسيزيون. وانا معناتها الجزائر بلاد نحبها برشا بروبابلمون خاطرني كبرت في قفصه ودارنا كانت بحذا قنصليه الجزائر, وخاطر فما ياسر جزيريه معناتها في قفصه. دونك سيتي ان بيي كي مو توني ا كور, وفرحت ياسر اني عملت معناتها مون بروميي ستاج معناتها امبورطون في الجزائر في ميشلان, اون سوسيتي انترناسيونال, سيتي ملتي ناسيونال في الجزائر. والحاجه الاخرى علاش اخترت الجزائر, حبيت ديما نقعد عندي اتاشمون
للزون نتاعنا وللبلدان نتاعنا، وما حبيتش يصير لي هاك الديبيزمون اللي بعد واحد يقرا وياخذ اكسبيريونس في الخارج وبعد نهار اللي يروح لتونس يصير له لو شوك كولتوريل. دونك انا حبيت ديما نكون تري اتاشي وديما معناتها بيان نونكري في الحاجه هذه. به دونك بعد ليكول دخلت في ماكينزي اللي هو كابيني دو كونساي ان استراتيجي. دونك بديت في باريس والشوا نتاع ماكينزي en plus انه c'est parmi les leaders معناتها في الكونساي en stratégie في العالم، وانه الكابيني نتاع باريس معناتها il est important. C'était surtout parce que il y avait en ce moment-là en 2008 كي بديت نخدم beaucoup de projets de McKinsey في l'Afrique du Nord. كانوا يخدموا مع المغرب، كانوا يخدموا مع ليبيا، وكانوا ناويين يخدموا مع تونس. هذاك علاش سيتي معناتها اون دي ريزون اللي دخلت نخدم معاهم. ودايوغ من اول ميسيون ولا من ثاني ميسيون مشيت لليبيا كيف عديت 6 شهور نخدم على الريورغانيزاسيون تاع لو سيكتور بانكير في ليبيا في الرجيم في وقت القذافي دايوغ، و سيتي ان بو سو لامبولسيون تاع سيف الاسلام دون اون لوجيك دو مودرنيزاسيون سيكتور بانكير في ليبيا. والحق انا الاكسبيريونس نتاعي في ليبيا والجزائر خلتني تري اوبتيميست لتونس ان فيت. ووقتها داير ساعات نقول لهم نفهم ساعات تونس اللي واحد فما ياسر مشاكل وكل شيء، مي كم معناتها احنا في بلاصه للبلدان اللي بحذانا فينالمون احنا مالغري تو فما معناتها نخدموا على رواحنا وفما قانون وفما مؤسسات مالغري تو معناتها. دونك وهذاك الهدف نتاعي انا من الاول معناتها حبيت نشوف باش ديما نقعد معناتها تري بوزيتيف على تونس. وبعد ما dernière mission chez McKinsey c'était la stratégie offshoring pour le compte du gouvernement tunisien en 2010. donc j'étais très معناتها chanceux وفير اني ساهمت في الحاجه هذه. ونتفكر معناتها انا وقتها في الميسيون هذه نخدم معناتها الكوليج نتاعي وسام غربال يمكن تعرفوه، ساهرين ليله نخدموا على لي شيفر من السيمولاسيون تاع الشماج في تونس وكل شيء، وساهرين عاملين نوي بلانش وغزرنا لبعضنا قلنا الخدمه هذه احنا نحلموا باش نعملوها من غير حتى شيء، اليوم نعملوا فيها ويخلصوا فينا اون بلوس ومع ماكينزي. دونك انا جو تروف كو سي اون شانس تري تري امبورطونت انه الانسان يخدم في اون انتربريز ملتي ناسيونال ويخدم على حوايج يهموا بلاده وعلى المستقبل نتاع بلاده. ودايوغ سي جي في ان موديل كي سيمول لو شوماج في تونس جوسكا 2020. ونتفكر كي نزلت على البوطون باش يعطيني الشيفر معناتها جاتني رعشه اون فيت، لا الحق معناتها سما شوكي. و جي فيو ان 2016 معناتها سي اون بومب ان فيت، سي اون بومب. هذه في 2010 نتفكرها على الاخر. جو ديري با كو جي معناتها تصورت شنو باش يصير، مي كي شفت لي شيفر سون تري كلير معناتها فما بومب تستنى فينا، والبومب فينالمون ترشقت وان شاء الله ما تعاودش ترشق بطريقه خايبه. En tout cas, je reste positif. donc voilà. بعد ماكينزي دونك خرجت خدمت في وزارة التجهيز والنقل وقتها. كيف الناس الكل يغزروا لي ما هو لاباس نورمالمون توا صارت الثوره برا ارجع ماكينزي في فرنسا امورك مريقله، و كونترير توا سي ان مومون دو ريسك. وانا وقتها مع ياسين ابراهيم ما بروبوزي دو لاكومباني، و بور موا سيتي باراي اون تري تري بون شانس. وكلفني مهمه سهله، خاطر انا حكيت لفقيقتين قلت له انا شابي وعشت في المتلوي وفي صفاقس وفي قفصه ونعرف سيدي بوزيد والمكناسي. قال لي تري بيان، ما نعملوا فيزيت وانت لاهي بالديفلوبمون ريجيونال ونحبوا نعملوا 24 ولايه في 3 شهور. وعملنا 24 ولايه في 3 شهور. هو وقت وزير التجهيز والنقل، سيتي اون اكسبيريونس انكرويابل. ومشينا لافقر معتمديات في تونس. داير وقتها ياسين ابراهيم كل ما نمشيو لبلاصه يقول لي البلاصه دي منين تعرفها يا اخي انت، منين تعرفها؟ حاسي فريد معناتها بلايص اللي ما نعرفوش حتى انهم موجودين في تونس. داير حاسي فريد في القصرين هي افقر معتمديه في تونس الى يومنا هذا، والعيون في القصرين هي ثاني افقر معتمديه في تونس الى يومنا هذا. وحاسي الفريد انا نسميها مثلث الموت. حاسي الفريد جاي ما بين القصرين وسيدي بوزيد وقفص، ما فيها حتى شيء، فيها كان الحلفه وجبل. وداير العباد اللي غاديك ما تصوروش اكل بوان سي دي جون تري جونتي. قلت له هذوكم الناس راهم تري تري جونتي ويز اونتي جو بونس بوسي au cours de l'histoire في بلاصه تري اريد وكيما هكاك. دونك مي ناس راهم معناتها ما احسنش لمنها. بعد j'ai créé ma propre start-up dans la technologie. donc je suis entrepreneur. اليوم انا je suis le président du collège des start-up, mais avant tout je suis entrepreneur. وانتربرونور فاشل. دونك انا خلقت ستارت-اب في الاي تي عملت 3 سنين. لا مي فاشل نحبوا الفشل هذاك خاطر الفشل هذاك اللي تي تري امبورطون في الكارير نتاعي. جو بونس عملنا 3 سنين تقطعنا نمشي بريسك جمعه على الاثنين لفرنسا ونبات بحث اصحابي باش ما نخلصش فلوس في اللوتيل خاطر ما عندناش ياسر فلوس، ونجيب في الكليونات ونمشي جوستومون في الكلوب انتربرونور هذوما في باريس ونحاول نلقى شي واحد ولا زوز كليونات وبعد قلت تونس باهي تو نشوف. دونك سيتي فريمون اون اكسبيريونس تري انريشيسونت مي تري ديفيسيل.
وبعد جات opportunité على سمارت تونيزيا دونك بون وبعد وصلت للكونكلوزيون اللي ما سيتي ترو تار معناتها ستارت اب اللي لانسيناها جات لوكازيون تاع سمارت تونيزيا علاش مشيت في سمارت تونيزيا داير وقتها روزير نعمل الفهري قال لي انت مهبول الواش جاي تعمل في الحاجه هذه وقت في البريفي وقتك قلت له لا انا جو فو لو فير على خاطر سمارت تونيزيا finalement le projet c'est la stratégie offshoring qu'on a fait en 2010 avec McKinsey pour le compte du gouvernement tunisien et c'était une grande frustration pour moi que ما كملناش فيه صارت الثوره فيها ياسر حوايج باهين فيها حوايج خايبين المحوايج ما كملناش فيهم دونك سمارت تونيزيا سي لوكازيون باش الاستراتيجيه اللي خدمت عليها في الريفليكسيون نحاول نطبقها دونك بديت في 2015 وبوندون عامين خدمنا حاولنا اوبجيكتيف كبير très ambitieux 50 000 emplois. Au bout de 2 ans, on a participé en tout cas à la création de 10 000 emplois dans le secteur هذايا. Je pense حاجه باهيه ما زلنا بعاد ياسر وسبونس في الفتره هذيك ان فيت تعرفت على الايكو سيستيم الكل ايكو سيستيم تاع ديجيتال اللي هو ايكو سيستيم تري ديناميك في تونس وانا جو كخوا فيه على الاخر وش بونس اللي هو باش يكون une des solutions ou des clés نتاع السوفتاج نتاعنا وفي وسط الديجيتال فما ايكو سيستيم encore plus intéressant اللي هو لي ستارت اب لونتربرونيا خاطر الديجيتال بيان سور كبير ياسر في الشركات الكبيره ولا بي ام او وفما لي ستارت اب ودايور معناتها ستارت اب اكت انا ساهمت فيه وخدمت عليه متفكر حاجه معناتها تري امبورطون اول ما بدينا نخدموا في سمارت تونيزيا كي بلوس اورينتي غراند انتربريز ياسر دي انتربرونور يجيونا ويقولوا لنا عاونونا وكل شيء دونك انا وقتها نعمل فهري هو الوزير التكنولوجيا قلت علاش ما نعملوش ان بروجرام سبيسيال نسميوه ستارت اب تونيزيا ونمشيو عليه ومن هذاك خلقت خدمه كبيره افيك اون تاسك فورس وخدمت الخدمه نتاع ستارت اب اكت اللي انا توا معناتها اليوم جو بارتيسيب انكور معناتها للخدمه نتاعها و جو سوي تري فيير على خاطر معناتها اليوم احنا الكوليج دي ستارت اب اللي هي سون كوميسيون كومبوزي دو بينيفول عطينا بريسك بالكوميسيون هذه بالبروموسيون هذه نتاع نوفمبر سي لا 9e 8e بروموسيون بريسك 200 لابيل à titre d'exemple ou de comparaison فما كوميسيون تاع الانوفاسيون في وزاره الماليه قعدت عامين كاملين عطات un label و 14 candidatures. احنا اليوم on a reçu presque 300 candidatures et on a donné 200 labels. Donc je pense que c'est un grand travail وعباد bénévoles يخدموا فيه. En 2017, donc j'ai rejoint Jumia. Pour l'histoire, Jumia, en fait, les cofondateurs de Jumia Group, c'est des ex-McKinsey, ou c'est des gens اللي خدمت معاهم أنا في فرنسا. ومن 2012 كل عام يقولوا لي هاي يجي معانا، ونقول لهم لا والله توا عندي وزارة التجهيز، توا عندي ستارت اب نتاعي راني باش ننجح مش نورمال وباش ما حاجتيش معناتها بجوميا نتاعكم وكل شيء. بعد والله عندي سمارت تونيزيا، ça c'est un engagement important. وفينالمون en 2017 مشيت معاهم والحق الاكسبيريونس نتاعي والفشل نتاعي في الستارت اب نتاعي عاوني ياسر باش tout de suite je prends les bonnes décisions وتخليني نعمل الكرواسونس اللي اليوم نعملوا فيها في جميع تونس. Pour vous donner un chiffre, انا دخلت في نوفمبر 2017 الشيفر نتاعنا نوفمبر 2019 عامين بعد il est à peu près 30 fois supérieur à octobre 2017 donc شهر قبل ما ندخل. Donc في عامين عملنا croissance 2 fois 30 en fait في جميع في تونس où on a été le pays qui a eu la plus grande croissance في l'Afrique. Bien sûr on est très petit par rapport au groupe au Nigeria au Masr mais on a une croissance exceptionnelle. وداير معناتها البي دي جي نتاع الجروب كان بحذانا الجمعه هذه ومعناتها il est très content من الحاجه هذه اللي تصير. به عبد العزيز قال لي في الاخر بتاتخ احكي qu'est-ce qui t'anime pour tout ça. انا je pense نرجع بتاتخ البوان حكيت لكم عليه هك الورقه اللي صححتها. الورقه اللي صححتها هذيك انا خاطر في الاخر لو كان بلادي ما عطاتنيش بورس باش نمشي لفرنسا، لو كان بلادي ما قررتنيش في لي سي بيلوت، لو كان بلادي ما خدمتش بابا في شركه فوسفات قفصه وعطاته السالير اللي هو خلانا نعيشوا كعائله متوسطه وكل شيء، جو بونس كو جو سوري جامي au point اللي وصلت اليوم. دونك انا جو دوا تو جو بونس لبلادي وبيان سور للمجتمع معناتها اللي عشت فيه وتربيت فيه. هذاك علاش انا مؤمن على الاخر بالباي باك وبالامباكت، وهذاك علاش خدمت في سمارت تونيزيا وخدمت في ماكينزي في تونس وخدمت في جوميا خاطر جو بونس جو فو فير دو لامباكت، جو فو معناتها نحب نعاون في الديفلوبمون ايكونوميك وسوسيال نتاع البلاد هذيا على خاطر البلاد هذه عطاتني ياسر ولازمني انا وجو سوي اوبليجي وماهيش مزيه من عندي باش نرجع حتى شويه من الحاجه هذه كهو. Merci. Donc, je pense معناتها هذه الحاجة اللي qui est la plus importante pour moi و c'est vrai où je le vis chaque jour en fait finalement. سامحني نتحرك ياسر الله غالبك هو تحمست. Donc je le vis chaque instant والحق لحد الآن je pense que le chemin reste très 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 lent mais فرحان على خاطر اليوم أنا
معناتها عندي شطر لي كوزان نتاعي في الشوماج اليوم في تونس. وكي نعرف انه فما شركات اللي دخلوا جراس سمارت تونيزيا وعندي بنت خالي كلموها ديريكتومون معناتها اليوم هي في الشوماج وفينالمون جي بارتيسيبي ا كريي دي اوبورتونيتي نتاع عباد اللي هما يضربوا في الشوماج. جو سوي تري فيير دو سكو جي في كو سو سوا في سمارت تونيزيا ولا اليوم في جميع اللي تخدم في 200 واحد ديريكتومون وفي اكثر من 3000 انديريكتومون. دونك جو بونس كو نجمت نساهم ولو بمساهمه قليله باش نحلوا شويه من المشاكل نتاع تونس اللي هما مشاكل كبار. من ان شاء الله معناتها باللي ستارت اب بالانوفاسيون وبيكم انتم سورتو نجموا نحلوا مشاكل تونس. وش بونس تونس بلادنا معناتها عندنا اون شانس انوي معناتها الكليما نتاعها والزين نتاعها والعباد باش نعملوا منها حاجه كبيره كبيره برشا في المستقبل. وميرسي. Bon, اسمع انا je vais poser une ou deux questions à Elias un petit peu pour sortir du انت مين؟ نعرفوا جماعه اللي قراوا مين وكل يا خويا حدهم حد رواحهم ما يتكلموش ما يصوحبوش. عرست انت؟ ايه معرس. عندك صغاره؟ عندي بيبي عمره عامين ونص. ربي يفضله. اي tu sors le soir ابار الخدمه صباح وعشيه ليل جميع. جو سور با بوكو انا مانيش. اما تجيب حذانا. نجيب حذاكم بيان سور. دونك توعدنا كل مره تجي. ان شاء الله. باهي فما حاجه اخرى قلت لي انت ستاديست. Parmi les rares, فما ستاديست. انا ستاديست. فما شكون ستاديست؟ وي بقلاوه. ثلاثة أربعة ستاديست هذي. لا عزيزي أيمن. ألوغ يخلي وينها شوية ديما وكيل الدنيا الكل. يا جماعة ستاديست هذوما ستاديست فئة في طور الانقراض معناتها نعرف في بالي. أما pourquoi je lui dis bravo parce que tous les stadistes سامحوني يا جماعة tous les stadistes الستاديستين الكل اللي عرفتهم ils ont beaucoup de valeurs. انت شنو quelles sont les valeurs qui t'emportent vers le haut qui te motivent شنو qu'est-ce qui te fait vivre qu'est-ce qui te fait travailler. انا جو بونس اول حاجه هي الامباكت. نحب ياسر نشوف الامباكت اوتور دو موا. كي كنت قبل معناتها نقرا كنت باهي في القرايه ومن الاوائل كنت ديما نحب نعاون زاد التلامذه اللي كعباليه. دونك فما مره مثلا عندي واحد صاحبي في صفاقس دايور هو بالزهر ولد بلادي مش شاب. بون صفاقس تعرف في الخدمه وفي القرايه معناتها الرحمه لا. دونك هو كان الاخر في الكلاس مره باش ياكل طريحه وانا عمري ما كليت ضرب. دونك اقترحت على المعلم باش نقسم معاه الضرب. دونك بور موا سا سي تري امبورطون سوليداريتي والامباكت. الحاجه الثانيه اللي امبورطونت هو الباي باك نخلص. جي بوكو ريسو. C'est une chance, je pense, c'est pas un droit, c'était pas un droit acquis. بالزهر نتاعي خديت الحاجه هذيك انا. دونك جو بونس كو جو دوا نعطي شويه ونرجع. والحاجه الثالثه اللي تعلمتها من ستاد هي لا بيرسيفيرونس معناتها واحد ما يسلمش كلكو سوا. ولا ريزيليونس. ستاد تونيزيان سي لا ريزيليونس. يا خويا تحب تعاون عندي قرض نجموا نقسموه. ميرسي بوكو. ماني تربيت في صفاقس عاد زاد. فما دي فالور زاد اللي خديتهم من صفاقس. ميرسي الياس ميرسي يا جماعه ميرسي.